بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه سلسلة من سلسلة العروة الوثقى. قال الله تعالى: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. السمع من أسماء الله تعالى. قال العلماء إنه ينقسم إلى قسمين: سمع إجابة وسمع إدراك. فمن سمع الإجابة قوله تعالى: إن ربي لسميع الدعاء، والمعنى أنه مجيب. أحبتي في الله، yeroo gabaabduu tana keessatti wanti waliif dabarsinu waa'ee sifa rabbii kennaati. Rabbiin kennaa akka jedhu: laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basiir. hin taane rabbii kennaaf fakkaataan hiriyyaan ka isa fakkaatu hin jiru. akkana jechuun warra agartee mumassilaa warra rabbii kenna makluuqatti fakkeessan irratti raddii godhu. ربي كأنتي ونيت كلين هم فكاتو. وهو السميع البصير جتون أمو ربي كأننا لقاها اللي لقيتي ساملته أرجع اللي أمو أرجع ساملته تنامات فكان كن أمو وروت معطلة ورسف ربي أنسو سميع بلا سمع بصير بلا بصر والرجلا. ربين سفت ربي معنا هنكبدو الفاظ أموتو جوفاء مجردا قفا والرجلا سنرد ردي قوتي. السميع من أسماء الله سبحانه وتعالى. السميع من أسماء الله تعالى. مقا ربي ترى سميع جتون كن ولما يكجرا سميع كني ينقسم إلى قسمين بكلمة قودما: سمع إجابة وسمع إدراك. dhageettii awwaatinsaati fi dhageettii ammoo idraaka aswaanni aswaata hunda isii dhaqqabuu kanatti qoodamti. فمن سمع الإجابة سمع أموت أوانسا إرى قوله تعالى جت ربيتي مالجل: إن ربي لسميع الدعاء. ربينك يا دعائي لقهارا أكن جت معنا مالني، والمعنى أنه مجيب أواتا هن أواتا جتا. إني لما فهموا أما السمع الإدراك فهو ثلاثة أنواع. سمعين موت إدراكا بكي سديتي قدام. إني تكفر التأكيد كقوله تعالى لموسى وهارون عليهما السلام: قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. كن تأكيد إسان ججبيسول. لا تخافا فرعون اتقافا يرقو ربنا قرتي نبي الله موسى فهارونين وانجرين إن صداتنا ديما إن صداتنا تي فرعون جلتها سن دعوة اتقورا إنني معكما أن اللي إسني ولين أسمع وأرى. وان إني سنين جرو هن دقها وان إني أمو إسني رتي دلقوس هن أرقا كنافو إسن غرغارا إسن ججبيسا ديما جل ربين كين. إني لما فهموا للتهديد كقوله تعالى: لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. كن كلمتا كن أمو صداكسا تهديد جتون صداكسولا مال جل ربين. لقد سمع الله ربين أجهجرا قول الذين قالوا جتشوتا جتشا وروتا جراني إن الله فقير. ربنا قرته يسا نعوذ بالله. ربنا قرته سنرى قل الله والته ربه يسا نتيمو دريي والرجل أنكون أمو مال إني تهديد صداتي سورة لقى هجرة لقى هي كستن إيسو وانا قرته إسانها بقرة تنين جزاء إساني ديبي جتر. إني سدفع أمو لبيان
شمول سمع الله تعالى لكل شيء إن لما فاكن لقيت ربي كأنه وهندك اتسورة نقجلش ربي كأنه كل وانا قرتي صوتي تهي تكلن كإسجال ركته هنجرو جتشو رتنو قجلش كقوله تعالى قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها ربي لقى هجرة جتش إستي زوجي إسي كيستي سين هاسفتو يوكان واي أمري إسي ستي هاسفتو ربي لقى هجرة همنا إسي شكوان إسي نقرتي أبا منا إسي همتو قولا بنت سعلبا أبا منا إسي ويتأسين همتو رسول ربي صلى الله عليه وسلم ربين قرآن كان اكتبوا سيمال جده قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها أكنا جدان كنا مال كنا سمع ربي كنا وهندك اتسا وني تقولين كيس جلاها فهنجرو وني دبتمي أصوات تهي ربي سمع ربي كنا جلابه تقولين هنجرو جتشا كنا وني نوكن مالني ربين كنا رجيتين إسا وهندا اتسونو كنا جتشا كناف إن شاء الله درسي وان كان درسي الرا كان مو كانوا مان تمرة هنگا مقطع براتي ولد ابنت وبالله التوفيق وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته